Bien bien, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. نتقابل اليوم في فيديو جديد، واليوم باش نعمل فيديو، باش نعمل série على Outlast 2. ان شاء الله يكون تعجبكم ال série هذي. اعملوا like كان عجبتكم، اعملوا subscribe على chaîne YouTube. Anyway، باش نبداو في الفيديو هذي، باش نبداو في ال part 1. Let's go. Man! Hiding. ياي المريض نتاعك البس. Lynn? Lynn! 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 Hello? I'm lost and hurt. صار لي فارغ الدار. حل الطرش الكاميرا. Is anybody there? Please. بسم الله. بيتحرك وحده الباب. Who's شو كان يرى في حاجة غادي، كأنه عبد ولا Jesus. Lynn. No. بسم الله بسم الله. والله فشعني بالرسم. طب بس تخوف البلاصة يا صاحبي. شو هذي كاينة جبان. زعما ندخل برا ندخل. شنو الدم هذا؟ لطف لطف. والله شاك في حكاية باش تخرجني. All that I've been wrong today. شاك في حكاية باش تطلع لي باش ترجع. Gentle, gentle, more like thee. عايز قطع قطع. Our very wrath against us. هاي خلتني في جرتي. We must rise to face them. There's no enemy among the outsiders. Thou forget us forever. Forsake us so long. The rest of it's all you've got. اهرب اهرب، خلتني عليك يا راح، خلتني عليك. Spilling of wicked blood. ريت المنقلة كيما اللي عندي هذيك. وين الغادي؟ فين باش نتخبى انا؟ طب نطلع في الصخر، ندخل في الماء. نطلع توا ما عرفتش نجي نتنفس، نطلع بالسياسة. نطلع. وين مشاو ده؟ حاصلوا لهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو. ما تنساوش تعملوا like اذا كان عجبكم الفيديو، اعملوا subscribe على chaîne يوتيوب، بارتاجيو الفيديو ذا مع اصحابكم. وقعد كان نقول لكم bye bye.